العلوم، الصف الثاني الإعدادي، الفصل الدراسي الثاني، إعداد، نهلة عرابي إبراهيم، معلم أول علوم بمدرسة جزيرة محروس الإعدادية، إدارة أخميم التعليمية، محافظة سوهاج. الوحدة الثانية، الصوت والضوء. احنا خدنا الدرس الأول كان ايه؟ خصائص الموجات الصوتية. خدنا ايه هما الخصائص؟ 3. مين فاكرهم كويس؟ نفتكر. أول واحدة درجة الصوت، الخاصية التانية شدة الصوت، الخاصية التالتة نوع الصوت. دول خصائص الموجات الصوتية. شرحنا المرة اللي فاتت خصائص. أول واحدة في الخصائص بتاعت الموجات الصوتية اللي هي اسمها ايه؟ درجة الصوت. النهاردة هناخد ثانيا شدة الصوت. يوصف الهمس بأنه صوت ضعيف، بينما يوصف الصراخ بأنه صوت قوي. ولهذا يقال أن الهمس أقل شدة من الصراخ. يبقى في صوت ضعيف وفي صوت قوي. ويمكن تعريف شدة الصوت كالتالي. ايه بقى التعريف بتاع شدة الصوت؟ هي الخاصية التي تميز بها الأذن بين الأصوات الضعيفة والقوية. يبقى هنا اهو الأذن هتميز بين الأصوات الضعيفة زي الهمس، والأصوات القوية زي زي الصراخ. طب وحدة قياس شدة الصوت؟ وحدة قياس شدة الصوت وات لكل متر مربع. يبقى وحدة قياس شدة الصوت ناخد بالنا منها، وات لكل متر مربع. تمام. طيب، تقاس شدة الصوت عند نقطة ما بمقدار الطاقة الصوتية. ايه الطاقة الصوتية؟ اللي هي وحدة قياسها اي طاقة وحدة قياسها بالوات. ماشي. عموديا على وحدة المساحات. المساحات وحدة قياسها متر مربع. يبقى هقول وحدة قياس شدة الصوت وات لكل متر مربع. يبقى انا جبت وحدة القياس من التعريف بتاعها. ماشي. يبقى تقدر شدة الصوت تقاس شدة الصوت بمقدار الطاقة الصوتية الساقطة عموديا على على وحدة المساحات المحيطة بتلك النقطة. فين؟ الزمن في الثانية الواحدة. تمام. طيب، نظرا لاتساع مدى شدة الأصوات التي يسمعها الإنسان واختلاف الإحساس من شخص لآخر بمستوى شدة الصوت أو ما يعرف بشدة الصوت. يعني ايه مثل؟ يعني أنا بسمع أصوات، أنا وداني تستحمل أصوات ضعيفة مثلا. لا، في واحد يستحمل الأصوات القوية العالية خالص، زي مثلا واحد على شغال في دي جي فبيستحمل الأصوات بتاعت الدي جي عالية خالص في الأفراح. لا، واحد لا ما بيستحملش الصوت العالي ده. ففي اتساع في مدى شدة الصوت اللي بيسمعها الإنسان واختلاف الإحساس من شخص لآخر. كل واحد إحساسه بيختلف. في واحد بيستحمل الصوت القوي، في واحد ما بيستحملهوش. تمام. اتفق العلماء على اتفق العلماء على التعبير عن مستوى شدة الصوت بيسموها شدة الضوضاء. يبقى مستوى شدة الصوت هي شدة مستوى شدة الصوت هو شدة الضوضاء. وحدة قياسه؟ ديسيبل. مقياس ديسيبل. الديسيبل دي وحدة قياس مين يا ماس؟ وحدة قياس مستوى شدة الصوت. امال وحدة قياس شدة الصوت بس لسه اللي واخدينها وحدة قياس شدة الصوت هناخدها من التعريف هنا وات لكل متر مربع. لكن وحدة قياس مستوى شدة الصوت ديسيبل. ممكن اقول بدل ما اقول وحدة قياس مستوى شدة الصوت اقول وحدة قياس شدة الضوضاء. وحدة قياس مستوى شدة الضوضاء هي الديسيبل. تمام. يبقى هالمعلومة دهيت ناخد بالنا منها. وحدة قياس مستوى شدة الصوت اللي هي شدة الضوضاء وحدة قياسها ديسيبل. لكن وحدة قياس شدة الصوت وات لكل متر مربع. لكن وحدة قياس مستوى شدة الصوت وحدة قياسها المستوى
بالديسيبل. تمام. ايه العوامل اللي بتتوقف عليها شدة الصوت؟ اول عامل عندنا المسافة بين مصدر الصوت والاذن. العامل الثاني سعة اهتزاز مصدر الصوت. العامل الثالث مساحة السطح المهتز. العامل الرابع كثافة الوسط الذي ينتقل فيه الصوت. العامل الخامس اتجاه الرياح. دول 5 عوامل، هم دول العوامل اللي بتتوقف عليهم شدة الصوت. طب تعال ناخد كل واحد بالتفصيل هيأثر ازاي على شدة الصوت. اول عامل معانا اللي هو المسافة بين مصدر الصوت والاذن. بيقول لنا ايه؟ كلما كانت الاذن قريبة من مصدر الصوت فإن تأثرها بالصوت المسموع بيكون كبير. بسبب ايه؟ بسبب قوة شدة الصوت. يبقى انا لما هبقى قريب من الصوت هسمع كويس. طب ليه هسمع كويس؟ عشان الصوت ده قوي. الصوت ده ايه؟ قوي. لكن بالابتعاد عن مصدر الصوت بتضعف شدة الصوت، وما دام ضعفت شدة الصوت هيبقى الصوت ده ايه؟ ضعيف. طب عاوز نشاط اثر المسافة بين مصدر الصوت والاذن على شدة الصوت المسموع. عايز اعمل تجربة تأكد لي الكلام ده. ايه التجربة؟ انا لو وقفت امام زميلي الذي يصدر صوتا بنغمة معينة، وقفت قدامه وهو كان بيتكلم، ماشي، وكل شوية بقى بدأت ابتعد عنه تدريجيا. انا في الاول كنت قريب منه فسمعه كويس، هبعد كل شوية واشوف في كل مرة هل بسمع الصوت كويس ولا لا. طب الملاحظة هلاحظ ايه؟ بتقل شدة الصوت المسموع، او بمعنى صح بتضعف شدة الصوت المسموع تدريجيا. كل ما ببعد بتضعف شدة الصوت. طب نستنتج من كده ايه؟ ان تقل شدة الصوت تدريجيا كلما ازداد البعد بين مصدر الصوت والاذن. تبعا لمين؟ في قانون بينظم الكلام ده. قانون اسمه قانون التربيع العكسي في الصوت. ايه قانون التربيع العكسي في الصوت ده يا مس؟ قانون التربيع العكسي في الصوت بيقول لنا ايه؟ بيقول لنا تتناسب شدة الصوت عند نقطة ما تناسبا عكسيا مع مين؟ مع مربع بعد هذه النقطة عن مصدر الصوت. يعني ايه؟ يعني لو قلنا هنا اهو ادي مصدر صوتي، ماشي، كاسيت مثلا، انا مشغل الكاسيت وبيعمل صوت، او واحد زميلي بيعمل صوت، ماشي، وانا بعدت عنه مسافة متر، وبعد كده بعدت مسافة مترين، بعد كده بعدت مسافة 3 متر. كل شوية ببعد، ماشي. هل يا ترى شدة الصوت عند المتر زي المترين زي 3 متر؟ قالك لا. امال ايه الحكاية يا مس؟ قال شدة الصوت بتتناسب عكسيا مع مربع المسافة. يعني ايه؟ يعني انا كنت عند لما كنت بعيد عن مصدر الصوت 1 متر كنت سامع كويس. طب لما بعدت 2 متر شدة الصوت ابتدت تضعف، عشان هنا ال2 متر دي مربع 1 متر، صح ولا لا؟ يبقى المسافة بتزيد شدة الصوت تقل. المسافة تزيد شدة الصوت تقل. يبقى كل ما هتزيد المسافة هتقل شدة الصوت. واحد يزيد التاني يقل، يبقى دي اسمها علاقة عكسية، اسمها علاقة عكسية. تمام؟ يبقى اذا من التجربة دي افهم او اقدر اوصل اوصل ان شدة الصوت بتتناسب عكسيا مع مربع المسافة بين مصدر الصوت والاذن. تمام؟ ده اللي هو قانون التربيع العكسي. فين؟ في الصوت. لازم احدد في الصوت، ماشي. طب تعال نشوف العامل التاني اللي بيأثر على سعة
على شدة الصوت. ايه العامل التاني اللي بيأثر على شدة الصوت؟ سعة اهتزاز مصدر الصوت. يعني ايه سعة اهتزاز يا مس؟ احنا مش خدنا سعة الاهتزاز دي من المفاهيم المرتبطة بالحركة الموجية؟ طب تعال نفهمها هنا اكتر. عايزين نشاط او تجربة بتبين اثر سعة اهتزاز مصدر الصوت على شدة الصوت الصادر منه. ايه الخطوات يا مس؟ الخطوات زي ما احنا شايفين في الصورة كده. هجيب مسطرة واثبت احدى طرفي المسطرة على حافة المنضدة. هثبت ايه المسطرة على ايه؟ على الترابيزة. والناحية التانية هعمل ايه في المسطرة؟ هجذب الطرف الاخر للمسطرة لاسفل، هنزلها لتحت. وبعد كده اهو بعد ما انزلها لتحت هتركها حرة، خليها ايه؟ اسيبها براحتها. بعد كده اهو هلاحظ ايه؟ الملاحظة اني بتقل او بتضعف شدة الصوت تدريجيا حتى ينعدم. ايه ده؟ ليه يا مس؟ هو احنا مش قلنا المرة اللي فاتت ان انا لما بضرب المسطرة او بهز المسطرة بتهتز؟ لما بضربها بتهتز، لما بيهتز بينشأ صوت، صح ولا لا؟ عارفين ان منشأ الصوت بينشأ من ايه؟ من اهتزاز الاجسام المحدثة له. فلما اهتزت المسطرة طلع صوت. الصوت ده هوت ابتدى يضعف ويقل. امتى ابتدى يضعف ويقل وبعد كده انعدم خالص او اختفى؟ امتى؟ عند توقف المسطرة عن ايه؟ عن الاهتزاز. يبقى لاحظنا ان بتضعف شدة الصوت تدريجيا لحد ما تنعدم خالص، يبقى مفيش صوت. امتى يبقى مفيش صوت؟ عند توقف المسطرة عن الاهتزاز. ماشي؟ يبقى الاستنتاج من كده ايه؟ الاستنتاج اني بتقل شدة الصوت تدريجيا كلما قلت سعة اهتزاز مصدره. يعني ايه يا مس؟ يعني المسطرة لما كانت واقفة في الاول هنا اهو، ماشي، وابتدت تهتز في الاول، كانت سعة الاهتزاز عالية كبيرة. المسافة كانت اقصى مسافة توصل لها كانت كبيرة. ابتدت ايه؟ الاهتزاز يقل يقل يقل. فكل ما بيقل الاهتزاز الساعة هتقل، الساعة هتقل، يعني المسافة هتقل. ماشي؟ على جانبي موضع السكون المسافة تقل تقل وبعد كده ايه؟ تتوقف خالص عن الاهتزاز. مادام توقفت عن الاهتزاز يبقى مش هلاقي صوت. يبقى اذا الاستنتاج بتقل شدة الصوت تدريجيا كلما قلت سعة الاهتزاز. يبقى في الاول كانت الساعة كبيرة، المسافة اقصى ازاحة وصل لها الجسم المهتز كانت كبيرة، فكان الصوت كبير. ماشي؟ او الصوت كان قوي. لكن ابتدت تقل سعة الاهتزاز، المسافة اللي توصل لها اللي بيهتزها اقصى ازاحة بيوصل لها الجسم المهتز هي سعة الاهتزاز بتقل، فهيبقى الصوت ايه؟ ضعيف. ماشي؟ يبقى معنى كده ان شدة الصوت بتتناسب طرديا مع مربع سعة ايه؟ اهتزاز مصدر الصوت. شدة الصوت تتناسب ايه؟ طرديا مع مربع سعة الاهتزاز. لكن في التجربة الاولانية كنا بنقول ايه؟ شدة الصوت بتتناسب عكسيا مع مربع المسافة بين الصوت ومصدر، بين الصوت والاذن، صح؟ كانت تتناسب عكسيا. لكن هنا هو مع سعة الاهتزاز شدة الصوت بتتناسب طرديا. يعني ايه طرديا؟ يعني بيزيدوا مع بعض وبيقلوا مع بعض. يعني تزيد سعة الاهتزاز هتزيد معاها شدة الصوت، تقل سعة الاهتزاز هتقل معاها شدة الصوت. دي اسمها علاقة ايه؟ طردية. الاتنين هيزيدوا مع بعض والاتنين هيقلوا مع بعض. يبقى اركز على المعلومة دي. بتقل سعة اهتزاز مصدر الصوت اللي هو المسطرة المهتزة، هي اللي كانت بتهتز فهي مصدر الصوت. امتى؟ بمرور الوقت. بمرور الوقت بلاقي ايه؟ المسطرة بطلت تتهز فايه؟ الصوت اختفى. تمام؟ طيب تعال ناخد سؤال. ماذا يحدث عند زيادة سعة اهتزاز مصدر صوتي الى الضعف؟ يعني ادي شايفين هنا في الصورة، ادي سعة الاهتزاز اقصى مسافة وصلت لها كانت صغيرة، لما زودناها للضعف زادت المسافة كده، كبرت خالص. ايه اللي هيحصل؟ هتوقع هيحصل ايه؟
الإجابة هتزداد شدة الصوت إلى 4 أمثال قيمتها. ليه يا مس؟ لأن العلاقة بين شدة الصوت وسعة الاهتزاز علاقة طردية. تمام؟ طب تعال ناخد سؤال تاني. ماذا يحدث عند برد نقص سعة اهتزاز مصدر صوتي إلى النصف؟ لما سعة الاهتزاز هتقل للنص، شدة الصوت هيحصل لها يا ترى؟ هتقل شدة الصوت إلى إلى الربع. ليه يا مس؟ قلنا لأن هي علاقة طردية، واحد هيقل التاني هيقل معاه، واحد هيزيد التاني هيزيد معاه. تمام؟ طيب تعال ناخد العامل الثالث اللي هو مساحة السطح المهتز. هناخد تجربة بتبين لنا أثر مساحة السطح المهتز على شدة الصوت الصادر. ايه الخطوات يا مس؟ هجيب زي ما احنا شايفين كده في الصورة تليفون محمول، وهظبط على خاصية الاهتزاز، وهخلي زميلي يمسكه بايده وانا ارن عليه. لما هرن عليه طبعا هو هيهتز في ايده عشان انا ظبطه على خاصية الاهتزاز. تمام؟ بعد كده اهو هطلب من زميلي ان هو يحط التليفون بتاعه على صندوق رنان، واعيد الاتصال عليه بعد ما احط التليفون على الصندوق. يعني ايه صندوق رنان؟ يعني صندوق مجوف من جوه فاضي فيه هواء. ماشي؟ واحط الموبايل على الصندوق الرنان من فوق، واروح ارن على الموبايل. لما ارن على الموبايل هيطلع صوت. هقارن بين شدة صوت التليفون في الحالتين. يا ترى صوته كان انهي اقوى، لما كان على الصندوق الرنان ولا لما كان في اليد؟ انهي صوت قوي وانهي صوت اللي هيكون ضعيف؟ الملاحظة هلاحظ هلاحظ ان الصوت الناشئ عن اهتزاز التليفون المحمول اللي موضوع على الصندوق الرنان اللي انا حطيته على الصندوق اكثر شدة واقوى. الصوت ده قوي، اقوى من مين؟ اقوى من صوت التليفون لما انا كنت ماسكه في اليد. يبقى الصوت بيبقى امتى قوي؟ لما بحطه الموبايل على الصندوق الرنان. وامتى بيبقى ضعيف؟ لما امسكه في اليد. طب ليه يا مس؟ ليه الصوت وانا ماسكه في اليد الصوت ضعيف؟ الاستنتاج اني تزداد شدة الصوت او بتقوى شدة الصوت امتى؟ بزيادة مساحة السطح المهتز، وذلك عند ملامسته لمين؟ لجسم الصندوق الرنان. يعني ايه؟ يعني هل يا ترى ايدي انا وانا ماسكه الموبايل مساحتها المساحه الطول في العرض، مساحه ايدي اكبر ولا مساحه الصندوق ده؟ انا لو ضربت الطول في العرض بتوع الصندوق هل مساحته اكبر ولا مساحه ايدي اكبر؟ لا يا مس، ده مساحه الصندوق اكبر من ايدك. يبقى ما دام مساحه الصندوق اكبر هيبقى هيبقى هلاحظ هيبقى الصوت اقوى. طب وايه علاقته بكده؟ لا ومش كده بس، مش المساحة بس، كمان ده كمان هلاحظ ان الصندوق ده مجوف من جوه، فبيعمل بيعلي الصوت اكتر. لكن انا ايدي مش مجوفة، انا ايدي مليانة مش مجوفة، ما فيهاش هواء. ماشي؟ يبقى اذا بيعمل الصندوق الرنان على زيادة مساحة السطح المهتز. الصندوق الرنان بيعمل على زيادة مساحة زيادة مساحة السطح المهتز. طب تعال نسأل سؤال هنا اهو. ما الأساس العلمي الذي يعتمد عليه تثبيت أوتار العود الموسيقي على صندوق خشبي أجوف؟ اللي خدناها المرة اللي فاتت دي، فاكرين الآلات الوترية اللي زي العود والكمانجة؟ ليه كنا لما صنعنا العود او الكمانجة حطينا الأوتار اللي بيعزف عليها العازف، الأوتار حطيناها على صندوق خشبي
مجوف. يعني ايه مجوف؟ يعني فاضي من جوه، يعني مليان هواء. ليه ما عملناهوش مصمت كله خشب في خشب؟ ليه خليناه مجوف؟ ليه خليناه مليان هواء من جوه؟ ايه الاساس العلمي؟ فكرته زي فكرة الصندوق الرنان. ليه لما حطينا الموبايل على صندوق الرنان كان صوته عالي، لكن لما مسكناه في اليد كان صوته ايه؟ منخفض. ليه بقى؟ الإجابة يا مس بسبب ايه؟ زيادة شدة الصوت بزيادة مساحة السطح المهتز. الصندوق الرنان او الصندوق الخشب المجوف ده، ده بيعمل ايه؟ ده بيزود مساحة السطح المهتز. مادام زادت مساحة السطح المهتز هتزيد معاها شدة الصوت. هتزيد معاها ايه؟ شدة الصوت. طب تعالى نشوف العامل اللي بعده، كثافة الوسط الذي ينتقل فيه الصوت. ايه موضوع الكثافة ده يا مس؟ تعالى ناخد تجربة طيب توضح لنا اثر كثافة الوسط على شدة الصوت المنتقل فيه. ايه الادوات اللي هستخدمها؟ زي ما احنا شايفين في الصورة، هجيب ايه؟ مخلخلة هواء. يعني ايه مخلخلة هواء؟ ده اللي احنا شايفينها، ده الجهاز ده اسمه مخلخلة الهواء. وهجيب ناقوس زجاجي اللي حطاه فوق المخلخلة ده، الازاز اللي من فوق ده اسمه ايه؟ ناقوس زجاجي. ماشي. وهجيب كمان مصدر صوتي. يعني ايه مصدر صوتي؟ منبه عشان يعمل صوت. ماشي. واحط المنبه فوق المخلخلة واغطيه بايه؟ بالناقوس الزجاجي. ماشي. ده اليد الطويلة دي اسمها ذراع ايه؟ المخلخلة بتاعت الهواء. ده الذراع بتاعت المخلخلة. ايه الخطوات؟ زي ما انا قلت لكم، هنجيب المنبه ونحطه فوق مخلخلة الهواء ونغطيه بالناقوس الزجاجي ونشغل المنبه عشان نسمع صوت المنبه. تمام. هنعمل ايه بعد كده؟ هنفرغ جزء من هواء الناقوس بسحب ذراع مخلخلة الهواء، وبعد كده هروح ايه؟ اسمع صوت المنبه مرة اخرى. يعني ايه يا مس؟ شايفين الذراع ده بتاع المخلخلة؟ هسحبه كل شوية، هدخل واطلعه. لما اسحبه كل شوية ادخل واطلع فيه، هيعمل ايه؟ هيسحب الهواء اللي موجود جوه الناقوس الزجاجي. ماشي. هيفرغ الهواء، هيسحب الهواء، هيبقى الناقوس الزجاجي من جوه فراغ كده مفهوش ايه؟ هواء. ماشي. بعد ما انا سحبت الهواء باستخدام المخلخلة هروح اشغل المنبه. تمام. اكون ظابط ان هو يرن بعد. واحد يقول لي يعني يا مس ارفع الناقوس وادوس على المنبه عشان يشتغل؟ لا، اكون ظابط ان هو ايه؟ يرن بعد 10 دقايق مثلا. تمام. واروح اشوف المنبه لما بيرن بعد ما ايه؟ ما انا سحبت، بعد ما انا سحبت الهواء بواسطة مخلخلة الهواء، بواسطة الذراع ده بتاع المخلخلة. هلاحظ ايه؟ انا قلت هقارن بين الصوت قبل الخلخلة وبعد الخلخلة. يعني ايه خلخلة؟ يعني قبل ما اسحب الهواء وبعد ما سحبت الهواء بواسطة ايه؟ مخلخلة الهواء. ماشي. هلاحظ ايه؟ هلاحظ اني صوت المنبه قبل خلخلة الهواء اكثر شدة. يعني ايه اكثر شدة؟ يعني قوي، اقوى من مين؟ اقوى من صوت الهواء، من صوت المنبه بعد ايه؟ بعد خلخلة الهواء، بعد ما سحبت الهواء بالمخلخلة. يبقى هل يا ترى الهواء ده هواء مش وسط؟ مش وسط مادي. وسط مادي ايه؟ غاز. تمام. هل يا ترى كثافة الوسط المادي ده اثرت؟ لان انا لما سحبت الهواء بقى مفيش وسط مادي وبالتالي مفيش كثافة ليه. ماشي. لما بقت مفيش كثافة ومفيش وسط، حصل ايه؟ لاحظنا ان الصوت بقى ضعيف. لكن لما كان فيه الهواء وليه كثافة كانت ايه؟ كان الصوت قوي. يبقى اذا الاستنتاج ان بتضعف شدة الصوت بنقص كثافة الوسط، بنقص كثافة الوسط الذي ينتقل فيه. يبقى لما هتقل كثافة الوسط هتضعف شدة الصوت، هتقل الكثافة هتقل معاها شدة الصوت. تمام. يبقى اذا
تقل كثافة الهواء امتى؟ عند تشغيل مخلخلة الهواء. لما شغلت مخلخلة الهواء قلت ايه؟ كثافة الهواء. ومادام قلت الكثافة هتقل معاها ايه؟ شدة الصوت. طب تعال ناخد سؤال. علل الصوت المنتقل في الهواء اقل شدة، يعني اضعف من الصوت المنتقل في غاز ثاني اكسيد الكربون. ليه الصوت اللي في الهواء ضعيف، لكن الصوت اللي بينتقل في غاز ثاني اكسيد الكربون بيبقى قوي؟ ليه بقى؟ اكيد في حاجة تخص الكثافة هنا اهو. ايه الاجابة؟ الاجابة يا مس لان كثافة الهواء اقل من كثافة غاز ثاني اكسيد الكربون، وبالتالي شدة الصوت في الهواء بتضعف بنقص ايه؟ كثافة الوسط الذي ينتقل فيه. يعني شدة الصوت في الهواء اقل من شدة الصوت في غاز ثاني اكسيد الكربون. ليه بقى؟ لان كثافة الهواء اقل من كثافة غاز ثاني اكسيد الكربون. تمام. تعال ناخد العامل الخامس، العامل الاخير معانا اللي بتأثر، العوامل اللي بتأثر على شدة الصوت، اللي هو اتجاه الرياح. إذا كان اتجاه انتشار أمواج الصوت، موجة الصوت لو كان اتجاه انتشارها في نفس الاتجاه بتاع حركة الرياح، يعني زي ما احنا شايفين في الصورة هنا اهو، ادي اتجاه الرياح، شايفين بتحرك النخلة الاتجاه ده. لا، الناس هنا بتجري في نفس اتجاه الرياح، في نفس اتجاه الرياح. الناس وهي بتجري بينادوا على بعض. صوت الراجل وهو بينادي على الشخص اللي قدامه، الصوت هنا ماله؟ هيكون ايه؟ قوي ولا ضعيف؟ اشمعنى يا مس؟ لان هنا ربطنا الصوت ماله؟ في نفس، ربطناه بنفس اتجاه حركة الرياح. الصوت هنا ماشي مع نفس حركة الرياح. هنلاحظ ان مادام الموجة الصوتية في نفس اتجاه حركة الرياح، هلاحظ ان الصوت ده هتبقى شدته بتزداد، يعني هيبقى الصوت ده قوي. يبقى مادام الصوت في نفس اتجاه حركة الرياح هيبقى الصوت ده ماله؟ قوي، يعني شدة الصوت بتزداد. ماشي. اما اذا كان اتجاه انتشار الامواج الصوتية عكس اتجاه حركة الرياح، يعني عكس بعض، يعني زي ما احنا شايفين في الصورة، ادي الاتجاه الرياح لورا ماشي، لكن العربية جاية لقدام، جاية علينا. يبقى الاتجاه العربية، صوت العربية، الصفارة بتاعت العربية، صوتها، الصوت اللي طالع من العربية، الصوت بتاعها عكس اتجاه الرياح، عكس اتجاه الرياح. هنا يا ترى هيبقى الصوت ده قوي ولا ضعيف؟ صوت العربية عكس اتجاه الرياح هيبقى قوي ولا هيبقى ضعيف؟ اكيد طبعا هيبقى ضعيف. يبقى هتقل شدة الصوت امتى؟ لما هيبقى عكس اتجاه الرياح، عكس اتجاه الرياح. تمام. طب تعال ناخد سؤال. ماذا يحدث عند هبوب الرياح في نفس اتجاه انطلاق صوت صفارة القطار بالنسبة لشدة الصوت المسموع؟ يعني ايه يا مس؟ يعني لو القطر ماشي في نفس اتجاه الرياح، القطر ماشي في نفس اتجاه الرياح، ورحنا سمعنا صوت القطر، صوت الصفارة بتاعة القطر، هل يا ترى الصوت اللي احنا سمعناه هتبقى شدته قوية ولا تبقى ضعيفة؟ القطر ماشي في نفس اتجاه الرياح، في نفس الاتجاه، يبقى الصوت الصوت قوي يا مس، صح. بتزداد شدة صوت الصفارة بتاعة القطر. ليه زادت شدة الصوت؟ لان هنا ماشي القطر في نفس الاتجاه بتاع الرياح. تمام. فهمنا كده السؤال ده وجاي ازاي ونعرف نجاوبه. اهم حاجة الفهم يا جماعة، نبقى فاهمين
العلوم دي أساسها الفهم. ثالثا نوع الصوت. نوع الصوت ده الخاصية الثالثة من خصائص الموجات الصوتية. تصنف مصادر الصوت إلى نوعين لاختلاف النغمات الصادرة منها. إيه هما النوعين يا ترى؟ أول نوع مصادر يصدر عن اهتزازها نغمة بسيطة. اسمها إيه النغمة البسيطة؟ اسمها النغمة الأساسية. زي إيه؟ زي النغمة الصادرة عن الشوكة الرنانة، دي نغمة أساسية أو نغمة بسيطة. تمام؟ النوع الثاني مصادر يصدر عن اهتزازها نغمات تعرف بالنغمات المركبة. يعني ايه نغمات مركبة يا مس؟ نغمات المركبة دي بتتكون من نغمة أساسية تصاحبها نغمات أخرى. النغمات الأخرى دي مالها؟ بتكون أعلى منها في الدرجة وأقل منها في الشدة. ماشي؟ الشدة اللي هي ايه؟ اللي هي سعة الاهتزاز، والدرجة اللي هي التردد. تمام؟ طيب، يبقى إذن النغمات اللي بتصاحبها ديت اسمها نغمات توافقية. اسمها نغمات ايه؟ توافقية. يبقى إذن نقدر نعرف النغمات التوافقية هي النغمات المصاحبة للنغمة الأساسية، هي اللي بتصاحبها، هي اللي بتمشي معاها على طول، بتمشي مع النغمة الأساسية، اسمها نغمات توافقية، وبتكون أعلى منها في الدرجة وأقل منها في الشدة. طب النغمة المركبة لسه قايله ان انت عليها مثل النغمة المركبة. النغمة المركبة دي عبارة عن ايه؟ نغمة أساسية مصحوبة بنغمة توافقية. يبقى النغمة المركبة عبارة عن نغمة أساسية زائد نغمة توافقية. تمام؟ وادي هنا في الصورة دي ايه؟ مجموعة من النغمات التوافقية وايه؟ والمركبة مع بعض. طيب، احنا عارفين ان بتختلف النغمات التوافقية باختلاف طبيعة مصدر الصوت. بتختلف النغمات مين؟ التوافقية، اللي هي بتبقى مصاحبة للنغمة الايه؟ الأساسية. ماشي؟ باختلاف ايه؟ باختلاف مصدر الصوت، طبيعة مصدر الصوت. حتى ولو كانت النغمات دي نغماتها الأساسية متساوية في الدرجة والشدة، وده اللي احنا بنعرفه بإيه؟ باسم ايه؟ نوع الصوت. يبقى إذن أقول نوع الصوت هو ايه؟ هو الخاصية التي تميز بها الأذن الأصوات من حيث طبيعة مصدرها. تميزها من حيث ايه؟ طبيعة مصدرها، حتى ولو كانت متساوية في ايه؟ في الدرجة والشدة. حتى ولو كانت متساوية في الدرجة والشدة. هنا نوع. طب سؤال، علل اختلاف صوت البيانو عن صوت الكمانجة حتى ولو اتفق في الدرجة والشدة. يعني ايه؟ يعني انا لو عزفت نغمة على البيانو ونفس النغمة عزفتها على الكمانجة، انا هقدر اقول ان ده صوت بيانو وده صوت كمانجة حتى لو ما شفتهمش. ماشي؟ طب ازاي وانا عزفت نفس الدرجة نفس النغمة؟ هي النغمة هي يعني الدرجة بتاعتها هي في البيانو هي في الكمانجة، الشدة بتاعتها هي في البيانو هي في الكمانجة. طب ليه قلت ان ده صوت بيانو وده صوت كمانجة؟ عرفت ازاي ان الصوتين دول مختلفين؟ مين يفكر؟ الإجابة لاختلاف النغمات التوافقية المصاحبة للنغمة الأساسية. النغمة الأساسية اللي صادرة من مين؟ اللي صادرة من ايه؟ من البيانو أو من الكمانجة. ماشي؟ تبعا لاختلاف طبيعة مصدر الصوت. تبعا لاختلاف طبيعة مصدر الصوت. يبقى أهم حاجة هنا اهو اختلاف مين؟ النغمات التوافقية اللي مصاحبة لمين؟ للنغمة الأساسية اللي ايه؟ اللي صادرة من مصدر الصوت. تمام؟ تعال نشوف دلوقتي تصنيف الموجات الصوتية تبعا لتردداتها. يعني ايه؟ هنقسم الموجات الصوتية على حسب تردد كل واحدة فيهم. هنقسمهم لإيه؟ لثلاث أنواع: موجات دون سمعية،
ودي ممكن اقول عليها اسم تاني اسمها موجات تحت صوتية، وموجات سمعية ودي بقول عليها موجات صوتية، وموجات فوق سمعية ودي بقول عليها موجات فوق صوتية. ماشي، عشان لو قابلتني المصطلحات دهيت باسماء تاني مختلفة ابقى عارفة ايه الاسم التاني اللي بلاقيه لو انا بحثت عن النت ودورت عليها. يبقى الموجات دون السمعية اسمها ايه؟ تحت صوتية. الموجات السمعية اسمها موجات صوتية، اما الموجات فوق السمعية اسمها موجات فوق صوتية. تمام؟ تعال ناخد اول نوع، الموجات دون السمعية. دي ترددها بيكون اقل من 20 هرتز، يعني من 0 لحد 20. ماشي؟ طيب دي زي ايه؟ زي الاصوات المصاحبة لهبوب العواصف التي تسبق سقوط الامطار. قبل ما المطر بينزل بنلاقي فيه عاصفة جاية، العاصفة جاية من بعيد، الصوت بتاعها احنا مش بنسمع صوت العواصف ديت. ليه مش بنسمع صوت العاصفة قبل وهي جاية من بعيد؟ لان ترددها بيكون اقل من 20 هرتز، اقل من 20 هرتز، والتردد ده الانسان لا يسمعه. امال الموجات السمعية ايه هي؟ دي الموجات اللي ترددها بيكون بين 20 هرتز الى 20 كيلو هرتز، ودي هي الاصوات اللي بيسمعها الانسان. اي صوت انت بتسمعه حواليك اعرف ان ده هو التردد بتاعه بين مين ومين، بين 20 هرتز و20 كيلو هرتز. اما النوع الثالث اللي هي الموجات فوق السمعية، دي بيكون ترددها اكبر من ويزيد عن مين؟ عن 20 كيلو هرتز، بيزيد عن 20 كيلو هرتز. طب دي زي ايه يا مس؟ زي صوت ايه؟ زي الاصوات الصادرة من جهاز السونار. يعني ايه جهاز السونار ده يا مس؟ انا لما اروح اكشف عند دكتور البطنة، واحد مثلا عنده القلب تعبان او عنده الكلى او الكبد تعبان وعاوز يكشف عليه، طب هل الدكتور شايف القلب او الكلى او الكبد؟ لا. طب هيعمل ايه عشان يشوف الاحشاء الداخلية؟ هيجيب جهاز السونار ده بيفحص الاجزاء الداخلية ويبينها قدامنا على الشاشة. هيبينها ازاي قدامنا على الشاشة وهنشوفها ازاي الاجزاء الداخلية ديت؟ هنشوفها ازاي؟ عن طريق موجات فوق سمعية. تمام؟ نفس الشيء الام وهي حامل وعاوزة تعرف البيبي اللي في بطنها ده ذكر ولا انثى، هتعرف ازاي؟ هتعرف برضي عن طريق جهاز السونار، هو اللي بيبين الاحشاء الداخلية الموجودة داخل بطنها. تمام؟ نفس الشيء لو مثلا الدكتور كشف ولقى ان في شخص مصاب وعنده حصوة في الكلى او حصوات في المرارة او في الكبد، نعمل ايه؟ ممكن ان الدكتور يفتت الحصوات دي باستخدام الموجات فوق السمعية بدون اجراء اي عمليات جراحية. يبقى اذا كده احنا استخدمنا الموجات فوق السمعية في جهاز السونار. طب ايه تاني غير جهاز السونار يا مس؟ فبعض الحيوانات بتصدر موجات فوق السمعية زي الدولفين والخفاش والحوت. الحاجات دي كلها بتصدر اصوات لا يسمعها الانسان. ليه لا يسمعها الانسان؟ لان ترددها باكبر من 20 كيلو هرتز. اكبر من ايه؟ 20 كيلو هرتز. ماشي؟ دول الثلاث انواع بتوع الموجات الصوتية على حسب ايه؟ ترددها. تمام؟ ملحوظة، الموجات الثلاثة دول سرعتهم متساوية. ليه؟ لانهم في وسط واحد، كلهم موجودين في وسط واحد. يعني كلهم مثلا لو سرعتهم متساوية في وسط اللي هو الهواء مثلا، لكن لو انتقلوا لوسط اخر لا هتختلف السرعة. لكن مادام كلهم في وسط واحد يبقى سرعتهم متساوية. تمام؟ امال ايه اللي مختلف؟ المختلف التردد. احنا مش قلنا هنا قسمناهم على حسب ترددهم؟
يبقى المختلف التردد وايه تاني والطول الموجي، لكن الثلاث انواع دول متساويين في ايه؟ في السرعة. يبقى متساويين في السرعة لكن مختلفين في التردد والطول الموجي. نلاحظ ايه تاني؟ ان بتختلف الكائنات الحية عن بعضها في مدى الاصوات التي تصدرها والتي يمكن سماعها. يعني ايه؟ يعني الفيلة بتصدر موجات صوتية ترددها يختلف خالص عن تردد الموجات اللي بتصدرها ايه؟ الخفافيش. يختلف عن تردد الموجات اللي بتصدرها الدلافين. كل حيوان ليه تردد مختلف. بيختلف عن تردد القطط والكلاب، الموجات اللي بتصدرها القطط والكلاب. ماشي؟ يبقى اذا كل كائن حي بيبقى ايه؟ ما كل مجموعة من الكائنات الحية بيبقى ليها اصوات ومدى من الترددات مختلف عن الكائنات البقية. عشان كده اهو مش كل الكائنات بتقدر تسمع بعضها. كده يبقى احنا اهم حاجة خدناها اللي هي ايه؟ التصنيف الموجات الصوتية على حسب ترددها. طيب تعال ناخد تطبيقات حياتية للموجات فوق السمعية. يعني ايه تطبيقات حياتية؟ يعني العلماء بعد ما درسوا الموجات دي وقدروا يصنفوها ويعرفوا ترددها ايه اللي بقى اللي استفدناه، يعني قدموا للعالم ايه او للبشرية ايه الاستفادة اللي استفدناها بعد ما درسوا الحاجات دي كلها. قدروا يطبقوها في الحياة، يخلوا الناس كلها تستفاد. ازاي طبقوها؟ ازاي يا مس؟ طبقوها في مجالات كتير. اول مجال مثلا في المجالات الطبية، استخدم الموجات فوق السمعية في تفتيت حصوات الكلى والحالب دون اجراء عمليات جراحية. انا مش لسه قايله لكم في الموجات فوق السمعية الدكتور ولما بيكشف لو لقي حصوة في الكلى او حصوة في المرارة يقدر يفتت الحصوة من غير ما يعمل عملية جراحية ويطلع الحصوة من بره، هيفتتها من جوه. بس هيفتتها ازاي ويكسرها ازاي؟ باستخدام الموجات فوق السمعية. تمام؟ كمان قدر الطب ان يشخص تضخم غدة البروستاتا عند الرجال ومدى تأثيرها على ايه؟ على المثانة. في غدة اسمها غدة البروستاتا ديت لو تضخمت وكبرت هتضغط على المثانة وبالتالي هتأثر على ايه؟ على عملية البول وعملية الإخراج بتاعة البول. ماشي؟ فدي هتعمل مشاكل. طب أنا أعرف إزاي إن المثانة أو البروستاتا فيها مشاكل؟ عن طريق جهاز السونار بيبين، صح ولا لأ؟ برضه نفس الشيء الكشف عن الأورام السرطانية. لا قدر الله لو واحد مريض وعنده ورم سرطاني وعاوزين نكشف ونشوف المنطقة دي فيها ورم سرطاني ولا لا، هنكشفها ازاي؟ عن طريق الموجات فوق السمعية. برضه جهاز السونار اللي لسه قايلين عليه اللي بيحدد مثلا نوع الجنين. انا عايز اعرف الجنين ده هو في بطن مامته ذكر ولا انثى. عايز اعرف برضه الجنين ده سليم ولا في مشاكل صحية. هعرف ازاي كل ده؟ باستخدام جهاز السونار، وده شكله قدامنا جهاز السونار. ماشي؟ ايه تاني مجالات بنستخدم فيها الموجات فوق السمعية؟ مثل المجالات الصناعية. استخدامها في ايه في الصناعة؟ في تعقيم المواد الغذائية وتعقيم الماء وتعقيم اللبن. ازاي يا مس؟ زي ما احنا شايفين جهاز قدامنا اهو، ده الجهاز ده بحط فيه اللبن واغليه ويتعقم. بعقم اللبن من جواه. ليه بعقم اللبن وبغليه؟ احنا بنشوف المصانع بتعقم اللبن وبعد كده تكيسه في اكياس ويجي لك في السوبر ماركت اللبن موجود في كيس ومتعقم وما فيهوش اي بكتيريا. طب عملت الحكايه دي حصلت ازاي يا مس؟ عن طريق الاجهزه اللي بتستخدم الموجات فوق السمعيه. طب الموجات فوق السمعيه هنا عملت ايه؟ هنا عملت ايه؟ قضت على بعض انواع البكتيريا وكمان عملت وقف لنشاط بعض الفيروسات. يبقى قتلت البكتيريا ووقفت نشاط الفيروس. ماشي؟ وبالتالي كده يبقى اللبن بتاعي معقم. نفس الشيء ازازة الماء المعدنية اللي انا بشتريها. تفرق ايه عن الماء من الحنفية اللي اخدها من الحنفية؟
لا، تفرق ان هنا اهو المصنع سلط الموجات فوق السمعية على الماء وحفظها جوه الازازة وقفل الازازة كويس. لما سلط الموجات فوق السمعية على المية والازازة ده هيتعمل ايه؟ قتل البكتيريا ووقف نشاط الفيروسات اللي ممكن تكون موجودة فين؟ في المية. المواد الغذائية نفس الشيء، لما بشتري اي مادة غذائية، يعني مثلا نشتري احنا مثلا من السوبر ماركت البامية، الملوخية، الحاجات دي كلها بشتريها من السوبر ماركت، بتكون مثلجة ومحفوظة. طب محفوظة ازاي؟ ليه ما باظتش البامية المتلجة دهيت في اكياس؟ ليه ما باظتش؟ لان المصنع عرضها لايه؟ للموجات فوق السمعية. الموجات الفوق السمعية دي عملت ايه؟ قتلت البكتيريا ووقفت نشاط الفيروسات. بعد ما قتلت البكتيريا ووقفت نشاط الفيروسات، كيستها جوه الكيس كويس كده، الكيس دوت مفهوش لا بكتيريا ولا فيروسات، وانا خدتها من السوبر ماركت وهي سليمة ما فيهاش اي بكتيريا ولا فيروسات، يبقى كده حصلت لها عملية تعقيم. ماشي. كمان استخدمت الموجات فوق السمعية في المجالات الحربية. استخدمتها ازاي في المجالات الحربية؟ زي ما احنا شايفين الجنود اهم، العساكر بيعملوا ايه في الصحراء؟ بيعملوا كشف عن الألغام الأرضية. نتيجة للحروب القديمة، فممكن يكون المنطقة دهيت العدو سايب فيها لغم. يعني ايه لغم؟ يعني زي قنبلة بسيطة محطوطة في الرمل، لو حد لمس اللغم ده هينفجر. فالجيش بيعمل ايه هنا؟ الجنود تعمل ايه بتاعت الجيش؟ ماسكين جهاز، الجهاز ده هو بتخرج منه موجات فوق سمعية. الموجات دي بتطلع تلمس الارض، لو لقيت اللغم بترجع تاني وبتدي جهاز انذار، تقول المنطقة دي فيها لغم. لا والله ما فيش لغم، يبقى مش هتدينا جهاز انذار، يبقى انا اعرف ان المنطقة دي سليمة ما فيهاش الغام. يبقى كده حميت الشعب بتاعي وحميت المنطقة بتاعتي كلها من الالغام باستخدام ايه؟ الموجات فوق السمعية. تمام كده. يبقى فهمنا الموجات الصوتية انواعها وتردداتها، وازاي طبقناها في الحياة واستفدنا منها في كل المجالات. شكرا لكم، يا رب نكون فهمنا الدرس.